الاخوان، السلام عليكم. كي دايرين؟ كلشي بخير في امان الله. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة يوميات livreur كازابلانكا. بعد بسم الله وتوكلنا على الله. الفيديو ديال اليوم كان جاني واحد ال commentaire، واحد الاخ طلب مني، قال لي عافاك توريني فين كاينين الطاكسيات اللي كيديو لحد بوسكوره من هنايا، من المدينه، من النواحي ديال المعارف في المدينه. يعني هما عندهم كما كيقولوا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يعني المحطة ديالهم محطة وحده عندهم. انا اليوم غنوريه الطاكسيات ديال حد بوسكوره فين كاينين، وغنكمل بكم الفيديو ان شاء الله التوصيله اللي غادي فيها انايا. انتم بقاو معايا وغتشوفونا فين غاديين ان شاء الله. انا دخلت مع هاد الزنقة هادي باش نوري الاخ اللي سولني، قال لي الطاكسيات ديال حد بوسكوره ها هما فين كيوقفوا الطاكسيات ديال حد بوسكوره. من هنا يجي يهزهم. هذه العوينه طريق جديدة راه معروفة، يجي توكل على الله راه من هنا يلقاهم موجودين. الا كان جاي داخل من ال centre-ville يجي للمدينة ويلقاهم، طريق جديدة يلقاهم، ما كاينش مشكل. المهم ما تنساوش ديروا like و abonner و partage ودعمونا تطلع القناة ديال خوكم livreur. شكرا. كما وريت الاخ هذا المقطع من هذا الفيديو خاص باحد المتتبعين ديالي السي ابراهيم. ابراهيم هذا ابراهيم كان سولني، قال لي عافاك ورينا الطاكسيات ديال حد بوسكوره والطاكسيات ديال السبيت كيخرجوا خارج كازا. وانا دابا وريتو اليوم ديال حد بوسكوره، ومن بعد نجمع المعلومات الدقيقة نعاود نوريه الطاكسيات ديال السبيت. بقاو معايا، التوصيله عندي انا راه غادي نوصل واحد la commande. تحية. غنوصل واحد la commande la gare ديال l'Oasis. بقاو معايا شوفوا كي غنديروا لها. هنايا الاخوان، هنايا Val-Fleuri، هذه rue Racine، هذه معروفة الا خفت ما نغلطش، هذه معروفة rue Racine، كتجي كتدخل من clinique معارف. هو الاخوان بقاو معايا، وكما شفتوا خص بنادم يرد البال في الطريق. الاطفال الله يهديهم، كاع عشنا هاد المرحلة هادي. نكملوا الفيديو هذا كما قلت لكم Val-Fleuri الاخوان، هذا كامل يعني دخلت يعني من ديك الاتجاه، انا اللي دخلت من ديك الزنقة كتجي في الظهر ديال بوطالب. بوطالب راه معروف Val-Fleuri الاخوان، كيعطيو به الناس الناس. كاين اللي كيقول لك جي غير على شارع ستوندال، جي لشارع ستوندال وقف تمايا تسناني، راه كاين واحد بوطالب كيبيع الحلويات وهذا الشيء ديال pâtisserie معروف. هنا الاخوان la calidad راه كيعطيو بها النعتيات حتى هي. الا قال لك شي واحد Val-Fleuri la calidad، انتم شفتوني من خرج لها من ستوندال. دابا انا عاودت رجعت هنايا لستوندال باش غنشد طريقي ان شاء الله la gare ديال l'Oasis. تبعوا معايا كي غندير la gare ديال l'Oasis ان شاء الله. وكنشكر المتتبعين ديالي والناس اللي كيدعموني، وانا نحاول نطور من نفسي ان شاء الله. وكما كنقول لكم دائما انا داير هذه هواية، دايرة هواية، وكنحب الميدان ديالي، وكنحاول نوصل معلومات يستافدوا منها الجميع، وفي نفس الوقت نساري الاخوان اللي داخل وخارج ارض الوطن كاملين يشوفوا بلادهم. كاين الناس اللي عزيزه عليها مدينة الدار البيضاء، كاين الناس اللي كتجي ليها في العطل عند عائلاتها، نقدر نكون كندوز من الاحياء ديالها ديال هاد الناس اللي كيجيو ليها. والاخوان قبلوا علينا وهذا ما كان. حنايا نتوما عارفين يعني التصوير التصوير غير باليد في التليفون. الله يجازيك بخير ديال ملي سرحتي شوية، شكرا. كاين الناس كتفهم تبارك الله، تحية. ما يتبرزط معاك ما تكلاكسوني عليه ما والو. ايوا الاخوان كما ذكرت لكم. انا دابا ان شاء الله غادي la gare ديال لوازيس، انا غنوريكم كي غندير ليها ان شاء الله. هاد المنطقة هادي راه ديال فرونسفيل لوازيس، كتقاسم ما بين فرونسفيل ولوازيس. هادو هما المناطق ديال فرونسفيل ولوازيس. لوازيس على اليسار، هادو فرونسفيل. والله لك الحمد، الحمد لله. ايوا الاخوان، انا غادي دابا وحسيت بالموتور كيديراطي، غنضطر نرجع. زوينة زوينة. واخا صبروا شوية، صبروا شوية، صبروا شوية مزيان تشوفوا اش واقع. ها هو الموتور سكت ليا من l'essence، غنحاول نمشي لل station ونكمل بكم الفيديو ان شاء الله. بقاو معايا. اخوان، من رضات الوالدين ما كانش بيني وبين المسافة مع station بزاف، وربي يسهلو. سيري سيري اختي، سيري عندك ال feu rouge، سيري. انا غنوقفو واخا ال rond-point ما نعرفوش عليها، حيت feu rouge كيحكم في ال rond-point. الاخوان نصيحة الاخوان، livreur يديروا احتياط ديال l'essence، واخا كنعياو نديروا الاحتياط وكنديروه في بالنا بعض الخطرات. انا حيت نسيت، كنت باغي نديرو الصباح ونسيت ما درتوش. الا ما درتيش الحاجة في بلاصتها سبحان الله العظيم راه كتنسى. هذه بالتجربة، اللي ما كديروش كتقول كنت غنديرو ومن بعد ما كديروش راه كتوحل. هذا حتى هو للمعلومة فقط، للمعلومة نفيدوا الاخوان بعضياتنا. راه l'essence كيلعب دور، راه تجيبك في شي بلايص. راه ماشي انا اول مرة غيسكت ليا الموتور، ولا راه مرات عديدات سكت ليا الموتور من l'essence. ايوا الحمد لله ترزق على الصحة والسلامة. وجابنا الاخوان في شي عقابي، جابني واحد المرة في واحد العقبة الاخوان بورنازي الفوق، طلع اللي كطلع الحي مولاي رشيد. station اللي كاين هو الفوقاني اللي كيقرب للمسرح. انا هنا الاخوان غنخرج ان شاء الله نكملوا الموضوع ديالنا. غنخرج ان شاء الله لشارع جراده باش ندخل ان شاء الله. بغيت ندخل la gare ان شاء الله نيشان اللور، فيا ما نمشي على غاندي حتى ال feu rouge وندخل. انا جيت من هنايا، ها هي ان شاء الله غتكون ميسرة، ها هي غاده الى la gare ان شاء الله. والاخوان اللي كتهمو شي فكرة ولا شي موضوع ولا شي اضافه بغى يفيدني بها، انا راه الاشارة الاخوان، راه الاشارة. تصيفطوا لي commentaire، نتفاعل مع داك ال commentaire ونكون عند حسن الظن ان شاء الله، بما يحشمناش. نحاولوا نوصلوا المعلومات لينا جميعا. اللي كنطلب ديما السلامة لينا والجميع، السلامة لينا والجميع. وهنا كما كتشوفوا رانا في شارع جراده هنايا ان شاء الله. خرجت من الدار عوض نبقى غادي مع غاندي، عوض نبقى غادي مع شارع غاندي حتى لذاك ال feu rouge ديال عبد المؤمن. انا جيت من هنايا غنوصل لهاد ال feu rouge، غندخل من ال marché ديال الوازيس. الا بغيت انا كاع غنتفاداه، انا بغيت نوريكم ال marché ديال الوازيس فين كاين. راه فيا ما ندخل من هنا، ولكن انا هادي غتدخل مزيان حتى هي غدينا ان شاء الله بسلام. هذا الوازيس الاخوان، هانتوما ها الوازيس، ها ال marché ديال الوازيس. هذا هو ال marché ديال الوازيس، هو هذا. شي marché كبير هو هذا، كتشوفوا الحيط ديالو، الجنبات ديالو، هما الجنبات ديالو، السوق ديال الوازيس. انا هانتوما تشوفوا الاخوان، غندخل مع هاد الازقه هادو ان شاء الله باش نخرج la gare ديال الوازيس. السيد دار معايا في la gare ديال الوازيس ان شاء الله. انايا غنمشي مع هاد الازقه، مع هاد الدروبه هادو. ونتمنى من الله يعجبكم الفيديو الاخوان. انتم كما كتشوفوا. هذا الوازيس راه من هنا مقسوم، ومن لهيه من ورا ظهري حتى هو كاينه شي بركه. غنشوف ندخل مع هاد الزنقة هادي الاخوان، نتمنى من الله ما نكونش فتها بزاف. سير اخويا، نتمنى من الله ما نكونش فتها بزاف. الله كنظن انا فتها، غنجيها من الفوق هي automatiquement مع جراده. الا كنت وكملت مع شارع جراده نيشان غندور على اليمين غنجي فيها. دابا غندور على اليسار ان شاء الله غادي نجي فيها مع الاخوان. كما قلت لكم الى محطة الوازيس القطار ان شاء الله، la gare ديال الوازيس ها هي. هنا راه كاين واحد السوق زوين الاخوان ديال المبادرة والتنمية، تقديت فيه شي جوج مرات نسيت. هاد السوق فيه ديك les produits ديال الجمعيات، les produits bio، اللي بغى شي عسل حر، شي زعفران، مسائل تقليدية. marché solidaire، السوق التضامني. ها هو السوق التضامني فيه هادشي اللي قلت لكم، هاد الاغذية ديال الجمعيات اللي كتكون تقليدية بلديه la gare ديال الوازيس. والاخوان نتمنى من الله يعجبكم الفيديو وتبقاو على خير. فيديو الجاي ان شاء الله.